ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه Komm nicht mehr an. يلا ورا. بعيدة قدام أيمن أنتي. Ali, bunu yardım güzel. أيمن لا تزعل. ماني زعلان. وشوف شوف أنا ما خذبتها هي. انا بسوي لك يا هي. شو صار؟ شوفي ترجع. شو عملت؟ ولا شيء. ورجيني ورجيني. إذا بدك تشوفي ما عم بيعرف أيمن. أهلين. ساعة. ما بيلزق هون؟ هو لحاله بده غفران.
كانت ذيك الوقت أنا بقول بقول لو ما له حلو ذيك الوقت هيك يكون هيك يكون ذيك الوقت لازم نستنجد. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء أم يحسدون الناس على ما أتاهم الله من فضله. يقول الله ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليم. يا أخي الله يبارك لهم. بعدين اصرف نفسك عن هالأشياء والتفكير فيها وارفع علومك. ترى المتابعة والاهتمام والتفكير فيه يتعبك نفسيا. يقول الله ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. من راقب الناس يا رشدان ما تهمت. احمد ربك على العفو والعافية والسلامة والطمأنينة والسكينة. شوفهم يا أخي أثرياء وما تهنوا يشكي بعضهم بعض. هذول رسالة لك علشان تعرف حجم نعمة الله عليك. طين ماما طين. ما اجيبوا الاكل تاكلوا. تعطيني كرسي. لا تعطي لا الشرع. طيب كرسي. كرم هات كرسي. لا ترد. سندويتش أجمل. هلا سندويتش. شو بدي احط لك معها بندوره خيار؟ في بندوره في خيار. شوية كده. شايفه قله تنسيق كل. بهي الشنطة الخضراء قدام أيمن. أصل في لمبة. خذي. لا معناتها هون بالسلة. شو هي ماما شو اللي بالداخل؟ كلها بيضة؟ من هيك نحطه اهو. هون. كرم هيثم. زين شو عملت؟ زين. هذا مروان بيكون هو عم يطزطز. ما بدك. جبتي لنا قهوة من قهواتنا؟ ما بحب غير لف اغلي قلبي. عاد هنيك قلبي له. قلبي في لك. كرواتيا ما رحتي؟ رحنا. اي. وهيك تروحينا انت. انت عارف طاقية. ما في مشي بابا. ليك هون. روح خليها ياخذونا الحرامية. دير بالك علي إنه. لأنه أنا ما بدي خليكي لحالي. لك الله يرضى عزي. بعدين أو شو لك. إيه ما تفعل. ما في. إيه قلت لكم ليكوا قريب. تعالي تعالي.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة
الصبح ان شاء الله حتفزي وعينك هلا. ليك فأنا ما لاقيها ما اعتبر لك اياها شوي. كم لقيت شبو قولي له لأيوه. لا انت بتحبه ولا هو؟ بحبه والله بحبه. الثاني ما بيضرب ما بيخطي. لما بقول لك برادات طيبة؟ وانت خالي كرمي شو رايك شوف الاكل معنا مشان الله خوصك اللهم صل لك على واعو النبي. لك واعو. يعطيك العافيه. ليك زنوده صارين قد العهد الله. حداد في شيء كثير خطر. لا زين ايش حليات بركي كرمو بدهم 5 نحن. لا لا كمان بدي شوارع. ليش جايبه علبتين اذا نفس الشيء العلب؟ أنا كمان بدي. عم تدفع 20 يورو. شو هي زوجي؟ لا بدي هاي العلبه قهوة. بتعرفي ليش امي؟ لانه الدم برد بجسمك. حبيبي بسم الله. روحتوني اياه. جيبي ان شاء الله عجبكم المشوار. طب لا يوصل على البيت
هي بدها قاعدة. يا الله أنا ما بشرب هاي البطول. إذا فتح الباب ما يطبق عليك.